اهلا بيكم. الفيديو النهارده هنتكلم باذن الله على موضوع مهم جدا بيهم كل المتخصصين والمبتدئين على برنامج الفوتوشوب. ان شاء الله هنتكلم على موضوع الليرات او الطبقات، ازاي نقدر نخلق طبقات جديده بانواعها المختلفه، ازاي كمان اقدر اعمل كل الانواع المختلفه من الطبقات زي البيكسل لاير والتكست لاير والسمارت اوبجكت لاير والادجستمنت لاير والشيب لاير وكل الانواع اللي احنا بنتكلم عنها من الليرات اللي بنستخدمها في التصميم بتاعنا على البرنامج. خليكم معايا وان شاء الله هنتكلم على كل التفاصيل دي ببساطه جدا، هنفهم كل المعلومات اللي بنتكلم عليها. لكن قبل ما انسى، يا ريت ننزل نعمل لايك ونشير الفيديو، وكمان اذا تكرمتم اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس عشان كل جديد يوصلكم اول باول. خليكم معايا، اوعوا تمشوا، نرجع تاني مره تانيه ونبدا مع بعض نشوف المعلومات اللي بنتكلم عليها في الفوتوشوب. اهلا بيكم ورجعت لكم مره تانية، وتعالوا نتكلم عن الموضوع اللي بنقول عليه اهم شيء تقريبا في الفوتوشوب وفي كل برامج الجرافيك بصفه عامه، وهو موضوع الليرات او الطبقات. فتعالوا نشوف الفوتوشوب بيتعامل ازاي مع الليرات، ونحاول نجمل او نجمع كل المعلومات الخاصه بالطبقات وكل الطرق الممكنه عشان اعمل طبقه جديده وابتدي اتعامل معاها جوه الفوتوشوب. هنبدا اول حاجه، هفتح حتى ملف جديد كده فاضي خالص اهو، هعمل كرييت. انا كنت ظابط الملف A4 ايا كان الملف اللي احنا هنشتغل عليه، مفيش اي مشكله. انا بس محتاج اني افتح ملف عشان ابتدي اتعرف على الطبقات اللي بتكلم عليها. لو بصينا هنا عندي في الفوتوشوب، انا طبعا هنا مغير الواجهه زي ما انتم شايفين معايا حسب الفيديوهات السابقه. انا قدرت اغير اللون بتاعها للون الرمادي الفاتح جدا عشان اشوف الكونتراست اعلى على الالوان وعلى الملفات اللي انا بشتغل عليها او على التصميمات اللي انا بشتغل عليها. هرجع تاني كده ونقول لو جينا نتكلم عن الليرات، فايه اللي بيختص بالليرات داخل الفوتوشوب؟ عندي حاجتين رئيسيتين بيختصوا بالتعامل مع الليرات. اول حاجه فيهم وهي قائمه اسمها لاير موجوده هنا في شريط القوائم. نقدر نضغط على كلمه لاير يفتح عندي كل الخيارات المتاحه الخاصه بالليرات داخل الفوتوشوب. لما نروح تاني عند البانل، فانا عندي كمان بانل اسمها لايرز، واللايرز دي ممكن اتعامل مع الليرات من خلالها. لو البانل اللي اسمها لايرز دي مش مفتوحه عندك على الكمبيوتر او على الفوتوشوب، فتقدر بكل بساطه زي ما قلنا قبل كده في الفيديوهات السابقه انك تروح على قائمه ويندو، ومن ويندو تدور عند حرف ال على كلمه لايرز. لو لقيت قدامها علامه صح، اذا انت كده فاتح الطبقات عندك. لو ما لقيتش عليها قدام علامه صح فهي مش موجوده. لو تايهه منك اصلا القائمه وما انتش شايفها، مفيش اي مشكله انك ممكن تلغي علامه التشيك اللي قدامها، وممكن تفتحها مره اخرى عشان تظهر عندك ايه اللي ظهر وايه اللي اختفى، وتعرف مكان البانل الخاصه بالليرات موجوده فين بالظبط على واجهه برنامج الفوتوشوب. اقدر من خلال الاف 7 اني افتح اللايرز اللي موجوده عندي او اغلقها. يبقى ممكن استخدم مفتاح اف 7 عشان افتح واقفل الليرات اذا حبيت، مفيش اي مشكله. طيب هنرجع هنا، احنا كده عرفنا ايه اللي بيتعامل مع الليرات. خلينا نرجع مره تانية وانا جوه البانل اللي هي الخاصه باللاير. انا اول حاجه فتح عندي هي حاجه اسمها باك جراوند. ايه خصائص الباك جراوند اللي موجوده عندي او الارضيه بتاعتي او الخلفيه بتاعتي بتاعت التصميم؟ خصائصها ان لما جيت اعمل نيو كانت معمول الكونتنت بتاعتي او باك جراوند كونتنت معموله باللون الابيض، ففتح عندي الباك جراوند اللي موجوده عندي باللون الابيض. لازم اركز قوي في خصائص اللاير دي اللي هي الباك جراوند. زي ما احنا شايفين في عندي قدام الباك جراوند في عندي العين اللي قدامنا دي اللي هي بتبين الفيزابيليتي الخاصه باللاير. فطول ما العين دي مفتوحه يبقى اللاير دي محتوياتها مرئيه هنا، لو العين دي مغلقه يبقى اللاير دي محتوياتها مخفيه. لكن مع الباك جراوند انت زي ما احنا شايفين العين دي ما بتختفيش، لان من خصائص الباك جراوند انها دايما تفضل ظاهره او مفتوحه عندي او باينه قدامي في التصميم اللي موجود معايا. اقدر كمان لو استخدمت الموف تول عشان احرك، هنلاقي ان هي طبعا ما بتتحركش معايا، لكن هلاقيه بيديني نافذه كده او رساله. الرساله ديت بتقول لي انك تقدر تحول او كونفيرت تو نورمال لاير، يعني تحول دي من النوع الباك جراوند الى لاير عاديه، مفيش اي مشكله. تقدر طبعا تضغط كليك هنا كده عشان تحولها زي ما احنا شفنا. ممكن اعمل كنترول زد اتراجع. انا مش هحاول بالطريقه دي، ولكني بكل بساطه ممكن اضغط دبل كليك على الباك جراوند لاير. لما هضغط عليها دبل كليك هنلاقي ان انا عندي نافذه اخرى تظهر معايا اسمها نيو لاير، وممكن هنا اغير اسمها زي ما احنا متعودين دايما بغير الاسم. طبعا حاول تخلي كتاباتك بالانجليش عشان مبقاش في اي مشكله مع البرنامج في اللاتيني والعربي والكلام ده. غير اكتب اي اسم بحيث ان انت لازم تبقى عارف، احنا اتفقنا قبل كده ان اي شيء على الفوتوشوب لازم اسميه عشان ما توهش جوه البرنامج وجوه الملفات وجوه الليرات اللي انا بشتغل عليها او الطبقات اللي انا بشتغل عليها.
بكل بساطه كمان هتلاقي في اوبشن تحت في اسمه كلر، والكلر دوت انت ممكن تعمل هايلايت على الليبل الخاص باللاير دي، فتقدر تديله مثلا وليكن اللون الاحمر. كمان عندك البلندنج مود وهنبقى نتكلم عليه بعدين في فيديوهات جايه. البلندنج مود ده ممكن انت كمان تغير تقنيه دمج الطبقه دي مع طبقات السفلى او اللي تحتها من خلال عده خيارات موجوده قدامنا هنا، منها النورمال والمالتيبلاي والداركينج والديسولف وغيره من الخيارات اللي موجوده عندنا. طبعا كمان تقدر تخلي الاوباستي بتاعتها تقل عن 100%، والاوباستي يعني عتامه، ولو هي 100% يبقى معتمه بالكامل ومعتمه جدا، ما بتبينش اي شيء من تحتها. لكن لو هي مش 100% يبقى انت كده دخلت في اطار الترانسبيرنت، يعني دخلت في الشفافيه، فاصبحت اللاير اللي موجوده عندك دي مش هتبقى شفافيه. مجرد ان انا مغير او احرك السلايد ده كده تحت ال100 خلاص اصبحت اللاير دي شفافه. طبعا انا مش هغير حاجه في الخيارات دي، كل اللي انا هعمله ان انا هدوس اوكي. هلاحظ عندي ان اللاير اتحولت، اصبحت لاير عاديه، ما بقاش اسمها باك جراوند لاير، وكمان اتحط عندي الليبل اللي بالاحمر اللي انا اخترته واتسمت بالاسم اللي احنا اتكلمنا عليه قبل كده. هلاحظ كمان ان كان في قفل موجود هنا، هنرجع كده تراجع، او كان في قفل موجود عندي، القفل دوت اتلغى لما انا عملت ايه يا جماعه؟ لما انا حولتها الى لاير عاديه. فلما اتلغى القفل دوت اصبحت انا دلوقتي لما امسك الموف تول هلاقي اللاير بتتحرك معايا في اي اتجاه، مفيش فيها اي مشكله، واصبحت اللاير دي اديتابل، انا ممكن ارسم عليها او احط فيها اي شيء، احركها من مكانها، مفيش اي مشكله اطلاقا مع اللاير بمجرد ما حولتها من باك جراوند الى لاير عاديه او نورمال لاير. هنروح كمان نشوف بقى بقيه الخيارات اللي بيوفرها لي البرنامج مع اللايرات. انا بس هحاول ارجع تاني، اعمل كنترول زد، هرجع دي باك جراوند عاديه خالص مفيش فيها اي مشكله. لكني لو عايز اضيف طبقه تانية هنا لازم اسال نفسي ايه الخيارات اللي بيتيحها لي البرنامج عشان احط طبقه جديده. اول خيار من الخيارات دي هو الايكون اللي موجود هنا تحت البانل اللي اسمها لايرز، والايكون دوت المفروض انه عليه حرف البلس كده او علامه البلس، وكان زمان ليه شكل تاني شبه الفايل كده او شبه الورقه يعني، لكن احنا دلوقتي اتغير في الفيرجن الاخراني زي ما احنا شايفين، اتغيرت الى حرف الايه البلس. اضغط عليها، هو مكتوب اصلا لما بنقف عليه كرييت ا نيو لاير، كرييت في ليبل كده بيظهر بيقول لي كرييت ا نيو لاير، لما ضغطت عليه عمل لي مباشره نيو لاير. طيب في خيار تاني عشان اعمل نيو لاير، لو رحت انا هنا كده عندي في قائمه جانبيه خاصه بالبانل، ممكن اضغط عليها واجيب منها كنترول شيفت ان او ادوس على نيو لاير. يبقى الشورت كات كمان عشان اعمل نيو لاير ممكن ادوس على كنترول شيفت ان، بالطريقه دي اقدر اعمل كمان نيو لاير. لكن هنا في الحاله دي هيسالني بقى يقول لي طب اكتب بقى بيانات وحدد خيارات اللاير اللي موجوده عندك. في عندي هنا كمان انا ممكن اغير في الخيارات دي او اتركها زي ما انا عايز، بس برضو بركز مع حضرتك تاني وتالت ورابع انك لازم تسمي اللايرات وتشتغل من غير ما تخلي البرنامج يسمي لك اللايرات بتاعتك تسميه اوتوماتيكيه، لا انت سمي اللاير بتاعتك. لو في لاير زي كده وحابب تغيرها دوس دبل كليك عند التكست او النيم بتاعها وابتدي غير برضو زي ما انت عايز ودوس انتر، خلاص كده اتغيرت. فانت كده تقدر تميز اللايرات دي من بعضها. طيب في مكان تاني ممكن اعمل منه نيو لاير، هقول لحضرتك لو رحت تاني على القائمه الخاصه باللاير هتلاقي فيها حاجه اسمها نيو، من جوه نيو هتلاقي فيه لاير ومكتوب عندي شيفت كنترول ان الشورت كات اللي احنا قلنا عليه. وكمان لو كان في الباك جراوند اي خيارات فيقدر يعمل لك نيو لاير فروم باك جراوند، لو خدت الخيار التاني ده هيقدر يعمل لك لاير جديده ولكن من نسخ الباك جراوند، يعني من خلال نسخ الباك جراوند اللي موجود عندك. الخيار موجود قدامك، اختار اللي انت حابب تشتغل عليه. لكن كده احنا عرفنا اكتر من وسيله عشان نعمل نيو لاير. حتى الان انا عندي اضغط على الايكون اللي موجوده هنا دي اهي اللي هي كرييت ا نيو لاير، ادي واحده. ممكن اضغط على الخيار اللي موجود في القائمه الجانبيه الخاصه بالبانل الخاصه بلايرز واختار منها نيو لاير. وممكن كمان اروح على المنيو زي ما قلنا واختار منها نيو واخد منها لاير، او اختار لاير فروم الباك جراوند بتاعتي. وكمان الخيار اللي بعد كده او الرابع تقريبا ان احنا ممكن نعمل كنترول شيفت ان عشان يديني نيو لاير. يبقى دي كلها خيارات بتديني لايرات، ولكن اللايرات دي من نوع البيكسل لاير. البيكسل لاير دي بنسميها بيكسل لاير، يعني الخيارات اللي احنا عملناها دي كلها عشان ننشئ لايرات هي عباره عن بيكسل لاير. طيب في عندك وسيله تانية عشان تعمل نيو لاير. هقول لحضرتك انا لو دلوقتي عملت كنترول او اللي هي عباره عن اوبن، انا بفتح ملف معين وفتحت مثلا ملف زي ده كده. الملف ده لو مفتوح عندي انا ممكن باداه الموف تول اخد منه
كليك مع دراج وامشي بيها اروح عند الليبل بتاع الملف بتاعي اللي انا شغال عليه، واخش جوه بالسهم تاني. كل ده مع الكليك، انا ما شلتش ايدي من على الماوس، كليك شمال طبعا او ليفت كليك زي ما بنقول، وهسيب الشكل بتاعي جوه. هلاقي لما يخش الشكل عندي هنا هينزل تلقائيا في لاير جديده، وبرده اضغط دبل كليك وسميها باي اسم انت عايز تسميه. طيب يبقى ده كمان طريقه تانية. احنا كده دخلنا في خامس طريقه نعمل منها نيو لاير، وحتى الان انا لسه اتحدث عن البيكسل لاير، يعني برضو الصوره دي عباره عن بيكسل لاير. طيب في عندك خيار تاني عشان تعمل نيو لاير من النوع البيكسل؟ هقول لحضرتك ايوه. لو انت خدت دلوقتي سيلكت، وبعد السيلكت اللي انت عملته ده رحت عامل كنترول سي يعني كوبي، وكنترول في يعني بيست، هنلاقي تلقائيا السيلكشن اللي انا عملته اتاخد منه كوبي واتحط في لاير جديده. يبقى دي كده الطريقه السادسه تقريبا عشان احنا نعمل نيو لاير، ولكن من النوع البيكسل لاير. طيب سيبنا بقى من البيكسل لاير، خلينا، هل في وسائل اخرى عشان اعمل لايرات بعيد عن البيكسل لاير؟ هقول لحضرتك ابسط الوسائل دي. اذا كان عندي لاير زي اللي انا عملتها دلوقتي دي، انا ممكن اعمل ايه؟ ممكن ادوس عليها كليك يمين واقول له حول لي اللاير دي. هدوس كليك يمين كده واقول له حول لي اللاير دي الى سمارت اوبجكت. دور معايا كده على سمارت اوبجكت، هنلاقي هنا في كونفيرت تو سمارت اوبجكت. لو ضغطت عليها يبقى في نوع عندي جديد من اللايرات اسمه السمارت اوبجكت. السمارت اوبجكت ده ليه خصائص معينه، بيساعدني كتير في موضوع التكبير والتصغير مع المحافظه على الجوده بتاعه الصور، وكمان بيساعدني ان ممكن احط بعض الافكتات او بعض الفلاتر على اللاير، وفي نفس الوقت تبقى الفلاتر دي اديتابل بعد كده في اي وقت، حتى لما بحفظ الملف وافتحه تاني اقدر اعمل تعديل على الفلاتر دي اذا كانت اللاير بتاعتي هي عباره عن لاير من النوع سمارت اوبجكت. يبقى ده نوع جديد اسمه السمارت اوبجكت، لازم برضو نحطه في الاعتبار. دي سابع طريقه بنعمل بيها يا جماعه نيو لاير. هقول لحضرتك على طريقه تامنه، وهي انك لو وقفت على لاير زي دي، لما تيجي تعمل من لاير هنا او من القائمه الجانبيه للبانل الخاصه بلايرز، لو دخلت جوه وعملت دبليكيت لاير فانت كده بتعمل برضو لاير جديده. انا عملت اهي لاير جديده. وممكن تستخدم الخيار او الشورت كات اللي اسمه كنترول جي. اضغط على كنترول جي فهو خد دبليكيت او توأم من اللاير اللي انت كنت واقف عليها. دي كده الطريقه التاسعه عشان اعمل نيو لاير. كل دي طرق انا بستخدمها عشان اعمل نيو لاير يا جماعه. طيب بعد الطرق دي كلها هل في طريقه تانية ممكن اعمل بيها نيو لاير؟ هقول لحضرتك ايوه. هتقول لي ايه هي؟ اقول لك تعالى معايا بص كده، انت عندك اداه التايب تول. استخدم اداه التايب تول اللي هي ممكن استخدمها في كتابه تكست معين. هاخد مثلا منها خيار اللي هو هوريزونتال تايب تول، وبعد كده هضغط كليك هنا كده، ولما اضغط كليك في المكان ده ابتدي اكتب اي حاجه كده. اللي انا كتبته ده هو زي ما انتم شايفين معايا تلقائيا البرنامج قام بانشاء لاير جديده من نوع التكست. طبعا لما اروح ارجع على لازم عشان اخرج من التايب تول لازم اروح اكتف الموف تول مثلا او اي اداه تانية غير التايب تول. لما ناخد ده كده في تكست اتكتب هنا اهو، التكست ده اللي انا كتبته ونزل عندي نيو لاير بالتكست اللي مكتوب هنا ده. طبعا اتسمى تلقائيا باللي انا كتبته، لكن انا ممكن اعمل رينيم برضو لنفس اللاير واعيد تسميه الكلام اللي موجود ده. طب يبقى دي كده الطريقه تقريبا العاشره عشان نعمل نيو لاير. طب في طريقه تانية؟ هقول لحضرتك ايوه في طريقه تانية. ايه الطريقه التانية؟ هقول لحضرتك لو انت جيت ترسم اي شيب، اي شيب موجود عندك زي ده مثلا، لو انا رسمت شيب هنا بالطريقه دي، طبعا هو مع الشيب بيديني على طول البانل اللي اسمها بروبرتيز عشان لو انت عايز تغير في خصائص الشيب. انا هقفل البانل دي مش عايزها، او هرجع تاني اكتف الموف تول عشان اقدر احرك ده كده. طبعا هنلاحظ مع بعض ان في جزء منها بيختفي وفي جزء منها ظاهر. ده ليه؟ لان هي موجوده تحت الطبقه اللي انا عملت لها سمارت اوبجكت او عملتها سمارت اوبجكت اللي موجوده هنا دي. وطبعا ترتيب الطبقات ده بيفرق كتير جدا في المعروض قدامي، لان دايما انا بشوف الطبقه العلويه، بما ان كل الطبقات اللي موجوده عندي حتى الان هي عباره عن طبقات محتمه تماما. لو انا عايز اشوف المربع ده كامل الاحمر ده او الشكل الاحمر ده كامل، ممكن كليك مع دراج وابتدي اعيد ترتيب اللايرات زي ما احنا شايفين اهو بدا يظهر معايا. لو جيت حركته دلوقتي هيبقى دايما ظاهر مش مختفي ورا اي لاير تانية، لان احنا زي ما قلنا انا عندي مجموعه لايرات اهي، واللايرات ديت انا مرتبهم بشكل ما عشان يديني التكوين العام اللي احنا شايفينه قدامنا ده. طيب لما رسمنا الشكل اللي هو الشيب لاير ده، هنلاحظ ان هو تلقائيا برضو كريت لي
لاير جديده او نيو لاير من النوع شيب. طيب يبقى دي برضو الطريقه تقريبا رقم 11 اللي احنا بنتكلم فيها عشان نعمل نيو لاير. طيب في حاجه تانية عشان تعمل نيو لاير، هقول لحضرتك احنا لسه عندنا حاجه تانية، وايه هي الادجستمنت لاير. في نوع من انواع اللايرات اسمها ادجستمنت لاير. لو ضغطت على العلامه اللي موجوده هنا دي اسفل البانل الخاصه باللايرات هيديك خيارات كتير جدا. الخيارات دي بتساعدك في التأثير او وضع تأثيرات او ضبط الوان لللايرات اللي موجوده تحتها كلها بالكامل. فانا لو خدت مثلا برايتنس او كونتراست كده وبدات ازود مثلا في البرايتنس كده والكونتراست مثلا ابتدي ازود فيه كده، هنلاحظ ان اللاير دي ظهرت اهي تلقائيه معايا من النوع اللي اسمه من النوع اللي اسمه ادجستمنت لاير او طبقه الضبط. طبقه الضبط اللي موجوده عندي دي بتاثر على اللي تحتيها بالتاثير اللي احنا مشغلينه هنا في في البانل الخاصه بالبروبرتيز اللي احنا شايفينها دي. برضه هقفل البروبرتيز تاني. يبقى احنا كده عرفنا ان انا عندي مجموعات اللايرات اللي موجوده هنا، في منها بيكسل لاير، في منها تكست لاير، وفي منها سمارت اوبجكت لاير، وفي منها ادجستمنت لاير. دي كلها خيارات او انواع من انواع اللايرات اللي موجوده عندنا. طيب تعالوا عشان نتاكد احنا قلنا كل الخيارات ولا لا، هروح كمان هنا وابص كده. انا هقف على دي كده، دي عباره عن الشيب ودي عباره عن السمارت اوبجكت. احنا كده تقريبا كل الحاجات او كل اللايرات موجوده معانا. طيب المرحله اللي بعد كده، انا بعد ما قلت لحضرتك انت ازاي تقدر تعمل الكلام ده، ازاي تعمل كارية اللايرات، فعايز اقول لحضرتك ان انا ممكن اعيد ترتيب اللايرات دي بالطريقه اللي احنا شايفينها كده. نعمل كليك مع دراج ونسحب، ولما يظهر عندي الخط الازرق ده معنى كده ان هي هتتنقل ما بين التو لاير اللي انا واقف عندهم دول. يبقى كده رتب اللايرات بتاعتك بحيث ان الترتيب اكيد بيخلف في التصميم اللي انت شايفه قدامك. في خيار تاني عشان ارتب اللايرات دي، هقول لحضرتك ايوه روح على لاير ودور على الرينج، ومن الرينج ممكن تعمل برينج تو فرونت يعني تجيبها في الامام تماما، وبرينج فورورد يعني تخليها تروح بعد اللاير اللي قدامها بس، يعني فقط تعدي خطوه واحده لقدام. وعكسهم ان انت تعمل سند باكورد يعني ترجعها في الاخر خالص، او ترجعها خطوه واحده بس للخلف من خلال سند تو باك. وطبعا كل الشورت كات موجوده عندك هنا اهي. لو حبيت تستعملها ممكن تستعمل شيفت كنترول مع البراكت اللي موجود قدامي ده او القوس ده، وفي عندي كنترول مع البراكت وكنترول مع البراكت اللي معكوس الناحيه الثانيه. يبقى انت كده بتستخدم الباك والفورورد زي ما انت عايز. يبقى دي طريقه تانية عشان اعمل الرينج غير ان انا بعمل كليك مع دراج. طبعا انا هستخدم الخيارات دي اذا كان عندي مجموعات كبيره من اللايرات، لكن لو عندي شويه لايرات زي اللي قدامي دول فبالتالي ما هياش مشكله ان انا ابتدي اعمل كليك ودراج وخلاص، ومفيش اي ازمه ولا في اي مشكله مع اللايرات زي ما احنا شايفين. طيب هنرجع تاني عند البانل دي وناخدها كده من فوق مع بعض. انا عندي هنا بقى في فلاتر، الجزء الخاص هنا ده او الشريط الخاص هنا، الشريط ده خاص بفلتره اللايرات اللي موجوده هنا. ليه بيديني الفلاتر دي؟ عشان كميه اللايرات اللي موجوده عندك هنا لو كانت كبيره انت ممكن تقلل عدد اللايرات اللي ظاهره قدامك فقط، مش تلغيها، لكن تقلل المعروض هنا فقط داخل البانل الخاصه باللاير ده. من خلال ايه؟ لو اخترت كايند يبقى انت كده هتختار ان انت تفلترهم حسب النوع. اول نوع فيهم هو لما نقف عليه كده يديني ايه؟ فلتر فور بيكسل لايرز، يعني لو ضغطت كده هيقفل كل اللايرات او مش هيظهرها، مش هيظهر كل اللايرات داخل البانل، لكنه هيظهر فقط البيكسل لاير، وهم دولت اللي احنا عملناهم كنوع من انواع اللايرات اللي هي النوع البيكسل، ومفيش فيه اي مشكله، هم بس اللي ظاهرين. طب لو شلنا الزرار ده وضغطنا على الادجستمنت اللي جنبها يبقى هيبين لي فقط الانواع اللي هي الخاصه بادجستمنت لاير او اللايرات الخاصه بالنوع ادجستمنت لاير. طيب الغي دوت، خش على اللي بعده هيبين لك فقط اللاير اللي هي ايه؟ من نوع تكست. الغي دوت وروح على اللي بعده هيبين لك فقط اللاير اللي هي من نوع شيب. الغي الشيب وروح عند اخر حاجه السمارت اوبجكت، هيبين لك فقط اللاير اللي من نوع سمارت اوبجكت زي ما احنا شايفين. هل تقدر تختار اكتر من خيار؟ هقول لحضرتك ايوه، لو ضغطت انت كمان كليك مع ده يبقى انت كده مختار النوع اللي هو سمارت اوبجكت مع التكست تول. ممكن تشيل التكست تول وتختار مثلا ادجستمنت لاير، ممكن تشيل السمارت اوبجكت وتختار مثلا الشيب لاير. غير زي ما انت عايز ونسخ زي ما انت عايز. في الاخير هو فقط ده الفلتر ده للحاجات المعروضه هنا بس، يعني مش عشان يلغي اللايرات من التصميم او يخفيها مثلا من التصميم، لان احنا قلنا الفيزابيلتي الخاصه باللاير المسؤول عنها هي العين اللي جنب اللاير دي، مش الفلاتر اللي موجوده فوق. طب في عندك خيارات اخرى غير الكايند ده،
هتلاقي لو انت ضغطت هنا كده هتلاقي فيه خيار اسمه نيم، ولو جبته يبقى انت كده ممكن تكتب اسم لاير معينه حسب ما احنا قلنا بقى، احنا المفروض مسميين كل اللايرات. فلو انت كتبت اسم لاير معينه هنا انت كنت عارف اسمها، فهيبتدي يظهرها لك فين؟ يظهرها لك داخل البانل الخاصه باللاير من هنا. طبعا عندك خيارات اخرى، لو انت عندك مثلا نوع من الافكتات انت ضايفها ممكن برضو تفلتر من خلالها. لو عندك المود او البلندنج مود، دمج الطبقات مع بعضها، وعايز تختار نوع معين تقدر. عندك الاتريبيوت، عندك الكالر لو في لون معين، عندك السمارت اوبجكت لو في سمارت اوبجكت معين، السيلكتد اللي هو محدد، او الارت بورد لو كان عندك شغل على الارت بورد. بكده احنا نكون اتكلمنا عن الخيار الاول او الشريط الاول اللي هو الخاص بالفلاتر. بعد الفلاتر انا لو تارجت دلوقتي مثلا لاير زي دي، هنبتدي نلاقي ان البلندنج مود ظهرت معايا هنا، شريط البلندنج مود. وتلاحظوا معايا ان انا لما بغير هنا بيبتدي يديني تقنيات كتير جدا مختلفة لدمج الملف دوت مع الخلفية زي ما احنا شايفين. اختار انت التقنية اللي انت عايزها وغير زي ما انت عايز، مفيش اي مشكلة. لو اخترنا مثلا لايتن اهو، فاداني تأثير مثلا بالطريقة دي. التأثير دوت لو مناسب بالنسبة لك على التصميم خلاص طبقه، مش مناسب اختار غيره، او انت هترجع للنورمال. كل واحد طبعا كل مصمم حسب رؤيته في التصميم. طيب عندك كمان هنا في اوباسيتي، ولو قللت الاوباسيتي دي احنا قلنا لسه من شويه ان انا لما بقلل الاوباسيتي ده معناه ان انا بعمل ايه؟ معناه اني المفروض اني بقلل العتامه الخاصه باللاير. طيب هنلاحظ ان انا دلوقتي مفيش اي تاثير بيحصل عشان انا عندي لايرات كتير كده تحت بعضها اهي. يعني انا لو شلت مثلا دول كده هم نفس اللاير لما كنت بعمل دبليكيت، فنلاحظ دلوقتي ان اصبح اللاير دي مش باينه لان انا قللت الاوباسيتي جدا. فخليني دلوقتي ازود قيمه العتامه عشان تبان او تختفي. طبعا حاجه مهمه جدا احنا عملناها دلوقتي، وهي ان انا ممكن امسك مثلا لاير زي دي وبعدين اسحبها واحطها عند التراش عشان الغيها، او ممكن اعمل كنترول زد وانا واقف عليها ادوس على ديليت من الكيبورد عشان يلغيها او يدلتها يعني. نرجع تاني اشتغل زي ما انت عايز. يبقى انت عندك خيار انك تعمل ديليت من خلال سحب ونقر على التراش اللي موجوده هنا، او من خلال انك تختار من هنا ديليت، دور على ديليت لاير، او من تختار برضو من هنا من القائمه بتاعه لاير تدور على ديليت واختار برضو اللي انت عايزه تدلته، او تختار الكيبورد زي ما قلنا تدوس على الديليت مباشره، او ممكن وانت واقف هنا تضغط على التراش بس كده من غير نقر مع سحب. بس هو كل الموضوع ان هو يطلع لك رساله تحذيريه وهياكد عليك اذا كنت انت عايز تلغي اللاير فعلا او تمسح اللاير فعلا من التصميم بتاعك او من الملف او لا. طبعا زي ما احنا شفنا كده انا لما غيرت في الاوباستي ابتدت العتامه بتاعتي تقل زي ما احنا شايفين، وباين جدا في درجات الالوان الموجوده هنا بالمقارنه بدرجات الالوان الموجوده في اللاير الثانيه اللي هنا دي. طيب يبقى عندي هنا خيار البلندنج مود وقدامه الاوباستي زي ما احنا شايفين. هنلاحظ ان تحت في المكان الجديد ده بقى انا عندي كمان هنا ايه؟ فيل. طب تعالوا نرجع دي عند 100. لما ارجعها عند 100 كده، طب تعالوا نشوف لو انا غيرت الفيل من هنا هلاقي برضو ان هي تقريبا بتعمل نفس العمل. هي تقريبا بتعمل نفس العمل، لكن لو ركزت معاه شويه هتلاقي ان ده ايه؟ الفيل. لكن هنا الاوباستي يعني بصفه عامه اللاير كلها بكل محتوياتها. هيبان امتى الكلام اللي انا بقوله ده؟ لو انا مسكت اللاير دي وانا ماسك اللاير هنا، رحت هنا على الاعلامه اللي هي الاف اكس دي اللي هي افكت اد ا لاير ستايل مثلا، اضغط عليها وقلت مثلا انا عايز اعمل ستروك على اللاير دي، اعمل لها تحديد. وفي الستروك دوت انا هنا جيت واخترت اللون اللي انا اعمل له تحديد باللون الاسود مثلا. فزي ما احنا شايفين كده اللون الاسود دوت ليه سايز اقدر ازوده من هنا كده. وعندي انا المفروض البلند مود عاملها نورمال عشان ما يبقاش في اي دمج خالص مع اللي وراها، والاوباستي بتاعته بتاعت الستروك نفسه انا عاملها 100%. تعال نعمل اوكي. دي 100% ودي كمان 100%، ده الوضع الطبيعي. لكن شوفوا معايا لو انا جيت قللت الاوباستي هنا، فالملاحظ ان اللاير نفسها بتقل، وكمان الستروك او الافكت اللي انا حاطه بيقل معايا، بتقل العتامه بتاعته. لكن لما ارجع دي هنا كده واروح عند الفيل ونشوف نجرب كده، هلاحظ ان المحتويات بتاعت اللاير نفسها هي فقط اللي بتقل، لكن الافكتات اللي حواليها بيتم المحافظه عليها بدون اي تاثير. لو عايز اثر على الافكت اللي معايا على اللاير يبقى انا محتاج كده اني اروح على الاوباستي عشان اقدر اثر عليها. طيب في عندي هنا كمان خيارات اخرى وهي اللوك. لوك يعني انا اقدر اقفل بعض اللايرات. فلو استخدمنا مثلا في اللاير دي لوك ترانسبيرنت بيكسلز، لو عملت كده ده معناه ان انا لو جيت ارسم هنا، خدوا بالكم معايا، لو خدت مثلا الفرشه اهي، هكبر الفرشه دي كده اهي وبدات ارسم، فهنلاحظ معايا ان هو بيرسم فقط جوه البيكسلز
اللي فيها تلوين، لكن البيكسلز الفاضيه اللي هنا دي ما بيلونش فيها حاجه. يعني البيكسلز اللي ملونه هي اللي فقط اللي اقدر اعمل ايديت عليها، لكن بمجرد ان انا عملت لوك للترانسبيرنت اريا فكل البكسلات اللي المفروض انها ما فيهاش اي لون او مش متلونه مش هتقبل مني اي تعديل. طيب نشيل دي. عندي كمان هنا برضو اقدر اعمل ايه؟ لوك ايمج بيكسلز. لو ضغطت هنا كده خلاص هو كده اصلا الايمج دي او الصوره بتاعتي اللي فيها بكسلات دي انا كده مش هقدر اعمل عليها اي اديتنج. طيب كمان ممكن اعمل لوك ولكن ايه؟ البوزيشن، بمعنى اني لو جبت اداه التحريك اجي احرك دي مش عايزه تتحرك، وهيقول لي هنا couldn't use the move tool because the layer is locked، عشان اللاير بتاعتي معمول لها لوك على البوزيشن بتاعها. طيب يبقى هنقف هنا كده تاني. انا ممكن اشيل اللوك ده، ممكن اشيل اللوك ده مفيش اي مشكله. طيب في عندي كمان هنا لوك ولكن ايه؟ prevent auto nesting into a and auto off artboard، يعني انت تحافظ عليها ان هي تبقى موجوده في الارت بوردز او في الفريمز اللي موجوده عندك، برضو انت ممكن تحيدها. كمان عندي هنا لوك. اللوك دوت المفروض ان هو ايه؟ لوك اول، يعني هيقفل كل حاجه بقى، انت ولا هتعرف تلون فيها ولا هتعرف تحولها ولا هتعرف تسحبها ولا تحركها ولا تعمل اي شيء. واللوك دوت احنا شفناه عند الباك جراوند. لما نروح هنا كده احنا لاحظنا ان هو كان هو ده النوع اللي موجود على الباك جراوند، لكن مع الباك جراوند انا ممكن ارسم، يعني انا اقدر ارسم على الباك جراوند. فنجرب لو انا واقف هنا كده وعملت اللوك دوت هل اقدر ارسم بالفرشه؟ لا، هنا بقى الموضوع مختلف. الباك جراوند لاير فقط هي اللي اللوك بتاعها ممكن ارسم عليه. يعني لو وقفت هنا كده وانا ماسك الاداه دي لا انا ممكن ارسم هنا على الرغم من ان في لوك. فاللوك اللي موجود على الباك جراوند بيسمح لي ان انا ارسم ولكن ما يسمحليش ان انا احرك مثلا، لكن اللوك اللي انا بضيفه على اللاير العاديه فبيسمحليش اصلا ولا ارسم ولا احرك. فانت شوف لما تختار اللوك دوت، شوف انت بتختار انه لوك وابتدي اقفل اللايرات زي ما انت عايز، عشان لو ثبت اي تحديث او تعديل عليها ما يتغيرش بدون ما تدري، او ترسم في اللاير ديت من غير ما تشعر وتكون انت عايز ترسم في لاير تانية خالص مختلفة. طيب في كمان حاجة مهمة جدا ان احنا نتكلم عليها، وهي احنا بقى كده خلصنا تقريبا الجزئية اللي فوق دي كلها. المهم عندي ان انا عندي هنا ايكون تاني، احنا قلنا دي تراش ودي نيو لاير او كرييت نيو لاير، وعندي هنا كرييت نيو جروب او انشئ جروب. والجروب ده انا ممكن اجمع مجموعه من اللايرات. فلو كنت مثلا بشتغل على موقع الكتروني بعمل تصميم لصفحه الكترونيه، فممكن اعمل مجموعه من اللايرات خاصه بالهيدر، ومجموعه اخرى خاصه بالفوتر، ومجموعه اخرى خاصه بالبادي الخاص بالويب بيج اللي احنا بنتكلم عليه. فلو انت بتحب تجمع الحاجات دي في جروبات فهتسهل على نفسك كتير جدا، لانك هتروح مباشره تتارجت الجروب اللي انت بتشتغل عليه او تستهدف الجروب اللي انت بتشتغل عليه وتبتدي تعمل الايديتنج بتاعك على الجروب ده بس، وما تبقاش محتار في كل اللايرات الكتير اللي موجوده داخل الملف. طيب انا ازاي اعمل الجروب ده؟ لو ضغطت هنا كليك هينشئ لي هو جروب، لكن الجروب ده هيظل فاضي ما فيهوش اي لايرات داخليه. فمحتاج منك انك تعمل كليك مع دراج عشان تبتدي تاخد لاير معينه من اللايرات دي وتدخلها جوه الجروب. في حل تاني عندي ان انا اعمل جروب ولكن من مجموعه لايرات. لو تارجت مثلا دي وتارجت كمان دي من خلال كنترول كده وبعدين بدات ادوس هنا كده على جروب، فهنلاحظ عندي ان هو لما نفتح الجروب ده هو اخد اللايرات دي، يعني عمل لي جروب من مجموعه محدده من اللايرات او سيلكتد لاير انا حددتها قبل كده، عمل لي منها جروب. وطبعا الجروب ده نقدر ندوس دبل كليك وبرده نسميه ده الهيدر او الفوتر او البادي اوف ذا بيج مثلا، غير زي ما انت عايز وسمي زي ما انت عايز، مفيش فيها اي مشكله. يبقى احنا كده اتكلمنا عن الجروب واتكلمنا عن ادجستمنت لاير واتكلمنا عن الكرييت نيو لاير والتراش، واتكلمنا دلوقتي من شويه على الافكتات اللي انا ممكن اضيفها سريعا، ودي حاجات برضو هنبقى نتكلم فيها في فيديوهات تانية لكن خلوها بس الاخر. كمان عندي هنا في حاجه مهمه جدا وهي الماسك، والماسك دوت انا اقدر اخفي واظهر بيه بعض الاجزاء على اللاير، وبرضو خلينا ان شاء الله نشرحه بالتفصيل في فيديو تاني جديد، عشان مش عايزين الفيديو عندنا بتاعنا دوت يطول معانا زياده عن اللزوم، ومش حابب ان انا اطول عليكم اكتر من كده. انا حبيت بس اكلمكم بسرعه جدا عن مجموعه اللايرات. يبقى كان الفيديو دوت بيتكلم على ازاي تعمل نيو لاير وايه هي الانواع المختلفه الخاصه باللايرات دي. لو هنجمع كده الكلام اللي احنا قلناه كله من اول الفيديو، انا اتكلمت عن الاماكن اللي ممكن نتعامل من خلالها مع اللايرات جوه الفوتوشوب. احنا قلنا ان عندي منيو اسمها لاير وعندي كمان بانل اسمها لايرز، هنتعامل مع الاثنين دول. عرفنا ازاي ننشئ لاير والانواع المختلفه اللي بنشئ او الخيارات المختلفه اللي بتتيح ليا ان انا انشئ بيكسل لاير.
وكمان الخيارات المختلفه اللي بتتيح لي ان انا انشئ تكست لاير، والخيارات اللي بتتيح لي ان انا انشئ شيب لاير، وكمان الخيارات اللي بتتيح لي ان انا انشئ سمارت اوبجكت، وكمان الخيارات اللي بتتيح لي ان انا اعمل تكست لاير. كل الخيارات دي اتكلمنا عنها. اتكلمنا عن البلندنج مود، اتكلمنا عن الاوباستي، اتكلمنا عن الفلاتر، واتكلمنا كمان عن اللوك الخاص باللايرات اللي احنا بنتكلم عليها دي. كل الحاجات دي انت ممكن ترتب اللايرات دي مع بعضها. دي ابسط الاشياء عشان تجمع فكره تصميم، بانك تجيب اكتر من لاير من مكان مختلف وتجمعهم مع بعض، او اكتر من شيب او اكتر من عنصر من عناصر التصميم او موتيفا، وتجمعهم مع بعض عشان يديلك التصميم بتاعك داخل الفوتوشوب. كنتوا معايا واتمنى تكون المعلومات عرضناها بطريقه سهله وبسيطه. المعلومات دي كانت على موضوع واحد في الفوتوشوب، وهو موضوع اللايرات او استخدام الطبقات من خلال البرنامج الفوتوشوب. الفوتوشوب برنامج بحر واسع جدا، ما نقدرش نغطيه كله في فيديو واحد، عشان كده خليكم معايا، انتظروني في الفيديوهات اللي جايه، وباذن الله هكلمكم على موضوعات ثانيه مهمه جدا في الفوتوشوب وفي غيره من البرامج المتخصصه في مجال الكمبيوتر جرافيك وفي مجال الطباعه ومجال طباعه المنسوجات تحديدا. يا ريت ما تنسوش تعملوا شير ولايك للفيديو، وتشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد اول باول. بشكركم جميعا واترككم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.